نسيم وصالح، لاعب مولودية العلمة. تابعونا في الرابطة المحترفة الثانية حصريا في الجزائر تيفي.